السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بصحة وعافيه دائما. نبداو هذا الفيديو بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. هاد الفيديو هذا غنهضر لكم على هاد الخدمة اللي ولات دابا ديال السفيفه والضفيره، ولا الخدمة ديال المرمى. السفيفه د المرمى، ديك السفيفه اللي ولات عريضة هي اللي ولات دابا تقريبا. زواق المعلم، دبانه، فحال هادشي هذا اللي ولا دابا. ولكن واخا هكا، كما قلت لكم دائما، العقيق ما كيتفكوش معاه. فحال هاد اللبسه هادي راه لبسه عندها التحتية ديالها، هايكا بالعنق طالع بال col، وخلا واحد l'espace هنايا، واحد ما بين هاد القيطان هذا وهذا، خلا واحد الفراغ هو اللي هبطنا فيه بهاد الزمرد والبيرلا. هاد الموديل هذا يعني طلع صراحة زوين، يعني واخا كيبان هكا خفيف ولكن صراحة جا زوين بزاف. وهو دخلنا له هنايا في اليدين نفس اللي دخلنا في الصدوره حتى للارض، يعني الهباطي بجوج واليدين بحال هكذا. هكذايا جاو صراحة زوينين. والهباطي حتى الارض. وهذا الثوب ديال التليجه اللي كنعرفوه كاملين، كان شحال هذا بالنسبة لي انا كنت صغيرة وكنا جبنا واحد العروسة من الناظور مرات خالي، وكانت جابتنا الكادويات. بالنسبة لي انا اول مرة كنت غادي في ديك الوقت كنت صغيرة غادي نشوف التليجه كيفاش دايرة، وكانوا داروا الباسي بحال هكذا. يا ريت كنا حافظنا عليهم وخليناهم، وحتى الالوان والموديلات كانوا زوينين ديك الوقت، ولكن الحاجة كنفرطوا فيها صراحة. الناس كتحافظ على داكشي كيبقى تراث، كاين حنايا صافي حاجة غير كتدي موضة ولا كتخرج شي حاجة جديدة كنفرطوا في داكشي القديم. وها هو دابا داكشي القديم هو اللي رجع دابا، الزواق المعلم، الدبانه، السفيفه، الضفيره، التليجه كما كتشوفوا. يعني داكشي شحال هذا كامل كيرجع. هذا هو علاش كنقول لكم اللي عنده شي حاجة، واخا هادشي دابا اللي ما بقاش la mode اللي خدمنا هاد الاعوام اللي خدمنا فيها، بحال دابا الكريب او لا اي شكل خدمناه سابقا، يعني حافظوا عليه، راه يدوز واحد 3 سنين ولا 4 سنين ان شاء الله تلقاو الموديلات رجعوا. ما تقدروش تعرفوا الوقت شنو كيرجع. يعني واخا يخرج دابا، تخرج التليجه ولا تخرج شي حاجة، دائما القفيطنات اللبيسات يتسطواو ويداروا في واحد الشوينطه ويتحطوا، ما تعرفوش الوقت كيفاش كدور. الحاجة كنخدموها بالثمن، كنخسروا عليها الفلوس، وفي الاخر كتخرج شي حاجة جديدة كنفرطوا في داكشي اللي خسرنا فيه الفلوس على اساس démodé. هي حتى حاجة ما ك démodé، اي حاجة كتمشي وكتولي ترجع، كنبقاو غير يبدلوا غير في شي les touches هكذا، شي حاجة صغيرة، ماشي ما كيبدلوش بزاف في التغييرات ديال الموضة. وهاد اللبسه هذه كتجي هكذا، كتجي بال col طالع، كتجي بالعقاد، باقي عاد غير ركبوا ليها العقيدات. كما كنقول لكم الحاجة فاش كتبلانشا وكتلبس كتعطي اكثر. دابا مازال هاد القفطان هذا الى تصايب العقاد ووجد ان شاء الله نقدر الا جيت معاهم معدلينو نحطو لكم كيفاش غادي يكون مصايب، على حسب مولاتو. كيقول لكم مسافرة مزروبه، الا كانت زعما الوقت نقدر نصوروا لكم ملي تلبس بالعقاد وتشوفوه كيفاش طلع ان شاء الله يا ربي. وكنشكركم على المتابعة، والله يحفظكم يا ربي. واللي اول مرة غيدخل القناة ديالي اشتركوا في القناة ديالي من فضلكم، وجزاكم الله احسن جزاء. والناس اللي كيكونوا معايا دائما كنقول لكم شكرا، والله يكثر خيركم. شكرا بزاف على المتابعة، وبارطاجيو مع الناس ديالكم، والله يجازيكم بخير. مع السلامة، الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. الالوان الاخرين مازال.